او خل، بتعمل زي ما بتعمل الكبسولة على الدواء كده عشان تحافظ على الدواء بتاعها، هي بتعمل نوع من انواع الخل. تعمل كده غطا بمواد بتفرزها، معظم تركيبها بوليساكرايدز، دي بتفرز المواد ديت عشان تلف حوالين العنصر التقيل، ما تخلوش متاح للنباتات، ما تخلوش متاح في التربه، وبالتالي تحافظ على البيئه بتاعتي، بتعمل عمليه تنقية اللي في الارض بالظبط كده. واللي يهمني اكتر مش اللي انا هاكله بعد كده اللي طالع من الارض دي، ما فيش مواد ثقيله ما فيش الكلام ده كله. في دول كثيرة جدا بتستخدم ضد الأرض في عملية تنقية الأراضي أو تحسين أو تصليح الأراضي أو التخلص من التلوث بالعناصر الثقيلة باستخدام ضد الأرض، بس هي مواصفات التربة بتاعتها، مواصفات الظروف الجوية بتاعتها والبيئية تسمح لها بده. طيب دكتور محمد، احيانا لما كنا بنستضيف خبراء الزراعه يقولوا ازرعوا مثلا زراعه معينه بعدها زراعه معينه عشان العناصر مش تمش اخذها كلها من التربه، يعني مثلا الذره بعد مثلا انا يعني معلوماتي مش قويه قوي في الزراعه، بس زراعات معينه بعد زراعه معينه عشان الارض ما تبقاش منهكه او مرهقه، فازرع زراعه ايه مش تقيله قوي زي القمح زي القطن، بعدها زراعه خفيفه عشان زي البرسيم زي الذره عشان اقدر احافظ على العناصر الموجوده في التربه. هل ممكن على مدار استخدام هذه الديدان او السائل اللي بينتج نتيجة استخدام او تربية دودة الارض اقدر يبقى عندي ارض خصبة تنفع انها تديني مش انتاج وفير ازرع فيها زراعات على طول تكون عايزة ارض عافية؟ هو طبعا اغير الدوره الزراعيه او اغير نوع الزراعات اللي بزرعها عندي؟ لا، هي الزراعات الحمد لله زي ما حضرتك كنت قلت كده في زراعات مجهده للتربه، عشان كده الفلاح قبل ما بيزرع العروه دي يكون زرع قبلها برسيم، بيحط نسبه ماده عضويه كتيره، حتى ساعه الموسم بيحط كميه اسمده اكتر من الطبيعي في الزراعات الثانيه. القصه كلها ان عمليه ان الارض تبقى عندي غنيه لازم الموضوع ده يبقى على مراحل، لازم عمليه الاضافات تبقى مستمره، عمليه الاضافات تبقى بكميات معقوله. الموضوع لازم ياخد فتره، ما اقدرش اقول ان في سنه في اثنين في ثلاثه القصه هتختلف، لا ده محتاجه فتره طويله ان عمليه الاضافات تبقى مستمره، عمليه الاضافات على مراحل الى حد ما معقوله. ما اقدرش اقول ان في سنه سنتين، لا الموضوع محتاج فتره طويله، محتاج ان عندي تبقى كميات فيرمي كومبوست تسمح لي بكده. يمكن الناس بتقول ان احنا نحط الدوده في الارض، لا ده على فكره حتى على مستوى العالم بره مزارع دود منفصله، يعني نلاقي في مزارع مخصصه للدود بس بتعمل عمليه الفيرمي كومبوستنج، ما بيحطهاش في الارض لعمليه اكسار الدود، اللي حتى اكسار الدود على فكره لها استخدامات ثانيه مش موضوع البيع بس. يعني عندنا ان شاء الله لو وصلنا ان كميه الدود عندنا توصل لكميات كبيره بالاطنان زي المزارع اللي بره، انا ممكن الدوده دي تبقى علف، للاسماك على فكره، لانه مصدر بروتيني، تبقى علف للفراخ. حتى نسبة الأعلاف حتى نسبتها كلها مستوردة، الأعلاف بتاعت الأسماك سعرها غالي جدا، فأنا وفرت علف طبيعي بيبقى موجود عندي، بس صعب طبعا الكلام ده يتنفذ دلوقتي لأن احنا حتى بيهم نص فكده بالظبط غالية. إنما بره وصلوا كده السمكة قد حجمها بالظبط، إنما بره وصلوا المرحلة دي لأن عندهم كميات دود كبيرة بالظبط كده. فنتأمل إن احنا إن شاء الله في المستقبل نوصل لكميات دود كبيرة قوي. ابتدى كتر عنده خلاص فابتدى يبيعه، اللي بيبيع دلوقتي لان كميه الدود كترت عنده، طول ما كميه الدود كتيره دي بالنسبه لنا حاجه كويسه ان الدود بيكتر. نتمنى ان شاء الله تبقى في مزارع متخصصه للدود مش كلها تربيه صغيره، لا نتمنى نشوف مزارع فيها بالاطنان بالملايين ان شاء الله باذن الله.